اللي يطلع بنات بفلوس هذا شو يسموه؟ يعني شو يسموه؟ مو شريف زين، واللي يطلع وياه بنات ليل بالبثوث المباشرة مشلحات ويستعرضن بجسمهن على مود الدعم والفلوس، شو يسموه؟ حسنا مالص. يسمونه منفتح، متحرر، open mind. اللصم وست حلقك، اكو ملها بالواقع واكو ملها بالمواقع، انتم بالمواقع. راح يغيرون المصطلحات حتى يصيرون شرفاء. يسمونه طاش. ولست خجولا حين اصارحكم. عافية. فإن حظيرة خنزير أطهر من أطهركم، يا من سعيتم في دمار الجيل الحالي وتسعون لدمار الجيل القادم. صحيح؟ طبعا يا اخي، ليش تخلي طوط؟ غير هي هاي حقيقتهم. يا اخي، ليش تخلي طوط؟ يا معود، ايش بيك؟ احتراما للجمهور مو لهم. ترى اكو هواي ناس شرفاء يفتحون بث. طبعا اكو كوما ناس يفتحون بثوث مباشرة محترمين وشرفاء، والحمد لله انت مو من ضمنهم. صدقونا من هاي السوالف يا معودين، خل اقعد. اقول لك بمبوش، انت مو مشهور وحسابك راح يطب 9 مليون على التيك توك، ليش ما تفتح بث وبنات ورقص وتحصل كومة فلوس؟ محتوانا حلو وقاعد اوعي الناس. جواز اصعد وياي بنات تعبانات على مود كم فلس. زين، جمهور اذا خسرته شلون راح اعوضه؟ بالنسبة للفلوس تروح وتجي، بس المتابعين الزينين اذا خسرتهم بعد ما يجون. زين، لعد منين تجيب فلوس المصورين، المونتاج، البناية اللي مأجريها، كراويكم، اكلكم، شربكم، منين؟ شوف، الدعاية الشيء غير محترم ما نشتغله، بس اذا دعاية الشيء محترم لا عاد نشتغله. طبعا مرخصة المتابعين، عندنا اعلان سريع وراجعين لكم، نريد نعيش. انطلقت منتجات الشهير وعباس ماجد، عصير ال number 1 باطعام مختلفة، وكيكه انارول اللي طلق بيها عباس للمتابعين سيارة ببغداد، وعبالكم بس للمتابعين. وهاي اول سيارة انطلقت للمصممين، وشروط الفوز المصمم اللي راح يكون اكثر عدد تنزيل للفيديوهات حصل على هاي السيارة. ويا منتجات الشهير كل شيء مضمون، الطعم قبل الجائزة، شعارنا المنافسة للجميع والقمه للافضل. ولك ايش هالبق هذا؟ وين قاعدين ببزي؟ صديق، اقول لك مرتضى، اكو بنيه دائما تحكي بالشرف والسمعة وهاي هي واهلها، وبعدين نزلت عليها فضيحة، وين صفت دهر بهاي البنية؟ ولا غير حسابها زاد المتابعين مالته، وهسه بين فترة وفترة ينزل لها فيديو. يابا، شنو سالفة هاي الفضائح الجديدة النوب؟ عبالك قاعد يسابقون منو فضيحته احلى من الثاني. شو انت هم ما ادري ايش مالك، يعني هي البنية ال 24 ساعة تتمرقص ومشلحه وكل ساعة مطلعه شوية من جسمها، شنو هاي مثلا راح تهتم اذا نزلت عليها فضيحة؟ اقول لك مريضي، شو انا جاي احس انه جاي يسوون هيك حتى يزيدن مشاهداتهم، مو صح؟ والله يا خاله ما تتعارف، صايرة كلات ما تعرف حماها من رجلها. وصدق قبل فترة هم اللي طلعت فضيحة على ولد، وين صفى بيه الدهر؟ لا، الحمد لله تاب. تاب؟ بس فضيحة ثانية. موجود، النوب قام يفتحون بث هو والبنية سوا. ايش قلت لك؟ وهي معروفة، ايش اسمه من التوب.